بسم الله الرحمن الرحيم. واشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. والله ما ذرأ الإله ولا برى خلقا ولا خلقا كأحمد في الورى، فعليه صلى الله ما قلم جرى أو لاح برق في الأباطح. تاريخك شمس، تاريخك شمس تتجلى، بل أنت حياة، بل أنت حياة، بل أنت حياة للأمم. خزيت خزاية لا تنفد، أعلي تبرق يا زنيم وترعد، وتقول زورا يا لقيط وتكذب. أتريد أن تضع الحبيب محمدا عن قدره؟ فاخسأ فذلك يصعب. أحقير شأن واضع من قدر من وصل السماء فكلمته ترحب. يا ابن الشمطاء ويا أخ الفعلة اللخناء، أنهيق وعواء وخوار وثغاء، وصياح ونباح وهراء. يا سخيف السخفاء يا عظيما للحياء، هل رمحك المهزوز إلا إبرة؟ أمن الطعين بها من الإدماء؟ خذ مهر بكرك لا أريد سفاحها، ليس السفاح بشيمة الكرماء. يا ابن الخبيثة من أهج فأفضحه، إذا هجوت وما تعزى إلى أحد. والله لو قام النصارى كلهم طمعا لحجب الشمس ليست تحجب. والله لو جاءوا بكل عتادهم ليشوهوا وجه الجمال لخيبوا. أخلاقه ومساعيه وسؤدده شواهد تتحدى كل متهم، ولم تزل في مغانيه ترف بها منابت الشيح والقيصوم والسلم. والله ما ذرأ الإله ولا برى خلقا ولا خلقا كأحمد في الورى، فعليه صلى الله ما قلم جرى أو لاح برق في الأباطح أو قباء. ومع ذا فهو رضاب من علقم يصب على الدنس الخبيث الأشمط المتفيهق أبي الضالين وكبير المارقين. من بدت البغضاء من فمه اخسأ رقيع، فما أراك مؤهلا لتكون نعلا للنبي الأشرف. نعال نبينا والله أغلى من الكفار طرا أجمعين. نعال نبينا والله أبهى وأجمل من وجوه الكافرين. والله لو حاولت ومعك رويبضات النصارى والبشر والمواشي والبقر أن تنال من سماء شريعة محمد صلى الله عليه وسلم ما أفلحت أبدا. وسيبقى حجة عليك إلى يوم الدين، وشوكة في لهاتك إلى يوم يبعثون. والله متم نوره ولو كره الكافرون. إنا كفيناك المستهزئين. أي أشيمط، كم قد قتلتك بالهجاء ولم تمت، إن الكلاب طويلة الأعمار. فلتقل ما تشاء فالحق أبقى، والمحيط العظيم ماذا عليه من سفيه إذا السفيه رماه. ما ضر نهر الفرات يوما أن خاض بعض الكلاب فيه. ويا ذا البذاء، تتقاصر الأمواه عن صداء وأنت الجدير بهذا الحداء. أيا ذا الفضائل واللامحاء، ويا ذا المكارم والميمها، ويا أنجب الناس والباؤسين، ويا ذا الصيانة والصادخاء، ويا أكتب الناس والتاء ذال، ويا أعلم الناس والعين ضاء، تجود على الكل والدال راء، فأنت السخي ويتلوه فاء. لقد صرت عيبا لداء البغاء، ومن قبل كان يعاب البغاء. وعذرا لقولي على ذا الحدى، شكا كلمي إلي وقال تهجو بمثلي عرض ذا الكلب اللئيم. فقلت له تسلى، فرب نجم هوى في إثر شيطان الرجيم.